السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية مجددة لكل أحبابي متابعي قناة مصدق رسم في درس جديد. أفضل فكرة لرسم الجبال بالطريقة الاحترافية بالفرشاة وألوان الأكريليك. في البداية كنخطط الجبال ديالي. الجبل غيكون شاد النصف الأعلى من اللوحة. غادي نحاول نكمل تخطيط الجبال من اقصى اليسار الى اقصى اليمين. غندير تلال موازيه لهذا الجبل، تلال سهله. لاحظوا المستوى ديالها فين كاينه، ولاحظوا المسافه اللي كتبعد ما بينها وبين الجبل. لتحت غادي ندير واحد الواد، وغتكون اشجار لتحت غادي نحاول نلونها. نبدا باللون الاسود. اللون الاسود دمجت معاه البنفسجي والازرق، ولكن دعمت اللون الاسود اكثر باش يبان، لان الالوان اللي غتجي فيها اللون الازرق والبنفسجي، لذلك ضروري تكون الالوان تجر من بعضها البعض. لاحظوا المساحه اللي غنلون في السماء باللون الاسود بفرشاة الانجولو. ندير واحد المساحه صغيره ونبدا باللون البنفسجي. لاحظوا اللون البنفسجي الان غادي نتعمد ندمج اللون البنفسجي مع الاسود باش يعطيني واحد اللون خليط بين الاسود والبنفسجي، باش يكون تدرج. غنتم جاي ندرج في الالوان حتى الخط الافق. اللون البني، اللون البني دمجت فيه البنفسجي والاسود والاحمر، ولكن قويت اللون الاحمر. كيف ما قلت لكم غيكونوا الالوان متدرجه. ضفت اللون الازرق الان على البنفسجي، وندمج البني مع التركيبه كلها، مع الاسود مع البني لتحت. ولاحظوا الكوكتيل ديال الالوان اللي تكون لي هنا. نعطي مساحه للبني لتحت، لاحظوا حتى راس الجبل، ثم نفتح نفس الطبقه ديال البني باضافه بنفسجي وابيض. لاحظوا كيفاش كنفتح وندرج الالوان تدريجيا. غنعطي مساحه لنفس اللون، وتقريبا نفس المساحه اللي شدها اللون البني الفوق. شوفوا درجه اللون خليط ما بين البنفسجي والابيض. الان غنضيف الاصفر على نفس الطبقه، يعني غندير بنفسجي وبني وابيض واصفر، وندرجوا باضافه الابيض مره اخرى. ولاحظوا هذا التدرج وهذا الكوكتيل الجميل ديال الالوان. وفي البدايه دائما ما تنسوش احبابي الاشتراك في القناه، والضغط على زر لايك، والبارطاج بين احبابكم واصدقائكم، وكرر تفعيل زر الجرس، لان هذه المنشورات ما كتوصلش بزاف ديال احبابي، لذلك انصحكم بتفعيل زر الجرس. لاحظوا التدرج الان فين وصل الى خط الافق. غادي نبدا الان نضغط على الالوان، يعني نعاود نكرر الالوان وندير التدرج وندمج الالوان بقوه باش ما يبقاوش يبانوا الخطوط الفارقه ما بين الالوان، ويبان لون واحد متدرج. لاحظوا عمليه تدرج رائعه، اعطاتني كوكتيل جميل. ثم نضيف اللون ابيض مره اخرى على مستوى خط الافق، يعني على طيله حدود الجبل من الفوق. هذا اللون غادي يبين لي تتمة التدرج على مستوى الخط لحدود الجبل. لاحظوا كيفاش عطى. دائما كندير هذه العملية بفرشاة الانجلو الكبيرة بنفس الفرشاة. غنبدا في تلوين الجبل، لون اسود وازرق وبنفسجي، تقريبا نفس اللون اللي درت في السماء في البداية، اللون اللي درجت به الالوان الاخرى. ولكن هنا اللون قوي جدا لانني اعطيته الاسود بقوه، وانا تعمدت ندير اللون الاسود لانها عمق للجبل او خلفيه الجبل خصها تكون بهذه الدرجه. نعطي المساحه للون في الجبل، نمشي دائما مع الخطوط ونحاول دائما نضبط تلوين بحيث ما نفوتش الخط اللي خططت في خط الافق. ولاحظوا معايا المساحه اللي غنلون في الجبل، ما غاديش نملأ هذا الفراغ كله ديال الجبل،
غادي ندير واحد التدرج، غتلاحظوا كيفاش غيكون التدرج. نضيف الان اللون الازرق والبنفسجي على الاسود، ونلون هاد القطعه اللي بقات في الجبل اللي على اقصى اليمين. شوفوا الفرق ما بين الالوان. نعاود ناكد ليها اللون البنفسجي، وندير نفس الطبقه لتحت في لون الجبل باش ندرج اللون، لانني اريد هاد المساحه كل اللي بقات فارغه تملا بهذا اللون. لاحظوا راه كانعكاس، لان الالوان ديال السماء غتعطيني هذا الانعكاس لتحت، وغتبان هاد الاضاءه لتحت في الجبل. لاحظوا غندخل في الخطوط اللي درت، اللي خططت، نحاول ندير الطلاء ديالي، وهذا خليط من البنفسجي والازرق كيف ما كتشوفوا، مع اضافه للابيض. نعطيه المساحه اللي كتليق به، ونخففه باضافه الابيض مره اخرى. نحاول ننوع من درجه اللون باش يبانوا هاد الانعكاسات الضوئيه في هاد المساحه. نخلي الواد ما نلونوش، لانني غادي نختار ليه لون باش غنلونو. الصباغه خففتها بالماء لانها ثانويه في هاد المساحه، غتعطيني انعكاس فقط، غيجيو الوان فوقها، لذلك تعمدت نخففها. الان غندمج نفس الطبقه ديال اللون مع الاسود، لاحظوا، وندير تدرج مع لون الجبل في التقاء اللون الازرق. نعاود نضيف اللون الاسود على نفس الطبقه ونديرها فوق اللون. لاحظوا باش يبقى عندي التدرج باين وما يبانوش الالوان متقطعه متلاقيه في نقطه كيدوب فيها اللون تماما. الان غنجيب اللون الاسود والبنفسجي ونحاول ندير بعض التلال هنا معشوشبه، غتبان الظل ديالها فقط، لان هاد الالوان ديال الغروب الوان دافئه، لذلك هاد الانعكاس ديال الالوان غيكون على التلال وغيعطيها هاد الدرجه المظلمه. لذلك غادي ندرجها كذلك نحو اللون الازرق، وغندخل هاد اللون الاسود في اللون الازرق. نحاول ندير ما امكن باش ندخل هاد الحشائش وهاد الاشجار تدخل في اللون الازرق، لانها غتغطى من بعد، غادي نغطيها باشجار اخرى. نفس الطريقه غنجيب اللون الاسود مع البنفسجي وندير تلال على الجهه اليمنى. لاحظوا الفرشات اللي كنخدم بها، شوفوا الطريقه ديال توزيع اللون وكيفاش كنضرب باش ندمج اللون لتحت اللي في الخلفيه مع هذا اللون، وبالتالي غتبان واحد الروفلي من بعد غتشوفوه. الان غندمج لون اسود وازرق وبنفسجي ونديرو لتحت باش نصنع واحد التدرج ما بين اللون اسود وبنفسجي مع الازرق والبنفسجي، ويدخل في اللون الازرق كذلك. شوفوا هذه العمليه البسيطه اللي غتخلق لي واحد تدرج رائع هنا، غيعطيني واحد الروفلي من بعد غتبان تاثيرات ديالو على المنظر. دائما بنفس الفرشات وبنفس الطريقه نحاول ندمج اللون مع الازرق بفرشات مبلله، بللتها بالماء. شوفوا كيفاش كندير هذه العمليه باش ندمج اكثر واكثر. نحاول نرجع ثاني من جديد باش ندمج الجهه اليمنى كذلك. نخلي المساحه ديال الازرق باينه لتحت لان غتكون اشجار كما قلت. نفس العمليه غنديرها الفوق، غنصنع بعض التلال خفيفه باللون ازرق وبنفسجي واسود. شوفوا درجه اللون مخالفه للون الاخر اللي درت لتحت، لون فيه الاسود غامق، ثم ندمج بنفس الطريقه. نحاول نبلل الفرشاة بالماء وندمج نقطة التقاء اللون الازرق مع هذا اللون. لاحظوا دائما حدود الادماج الى اللون الازرق، لذلك غنحاول هذه المساحة اللي درت فيها اللون ندخلها مع اللون الازرق حتى تبان بانها دمجت بكيفية كبيرة. لاحظوا نحاول نكرر العملية ديال الادماج حتى يذوب اللون في اللون وتبقى واحد المساحات فارقة في اللون الازرق. الان غنجيب اللون بنفسجي وازرق وابيض وندير به الاضاءة على الجهة اليسرى بالنسبة للجبل. شوفوا العملية ديال توزيع هذه الاضاءة للجبل بفرشاة الانجولو وطريقة التوزيع ديال هذه الخطوط الملتوية
المتشابكة اللي غتصنع لي موتيف ديال تحديدات للجبل. هذه ثلوج ولكن منعكس عليها إضاءة خارجة من النواحي ديال الجبل لتحت كيف ما كتشوفوا، وحتى من الفوق الألوان ديال السماء حتى هي عندها تأثير على هاد الألوان ديال الثلوج، لأن عادة الثلوج كتبان بيضاء، لذلك هاد الانعكاس كيلعب دوره. غادي نعطي اللون الأبيض ولكن من بعد غتشوفوا كيفاش غتنسجم ألوان أخرى مع اللون الأبيض. الجهة اليسرى كلها غادي نمشي بنفس الطريقة. لاحظوا نخفف اللون مرة بزيادة الأبيض. لاحظوا كندير خطوط والتواءات وانعراجات لون بنفسجي الآن مع الأسود. لاحظوا كيفاش كندخلوا حتى هو، لأن هناك بعض الانعكاسات الضوئية مع تحديدات الجبل كتنوع لي الألوان، لذلك نحترم هذه المسألة. لاحظوا ودائما بفرشاة الأنجولو كنضرب بطرف الفرشاة وأحيانا برأس الفرشاة باش ندير هذه الخطوط اللي كتشوفوا. غنمشي على الجهة اليمنى الآن باش نبدأ نوزع في الإضاءة الأولى. الدرجة الأولى ديال الإضاءة اللي كيف ما قلت خليط من لون أزرق وبنفسجي وأبيض، عطاني هاد الدرجة. نحاول نحدد واحد الزوايا بهذا اللون ونخلي دائما لون الظل كيبان، لأن هناك ألوان قادمة غادا تلعب لي الدور ديال الفينيسيون وإكمال المنظر. وغتلاحظوا كيفاش غادي نحاول نوزع هذا اللون بكيفية سهلة وببساطة، وفي نفس الوقت ما غنكترش الكمية ديال اللون. الجهة اليمنى الجبل اللي درته بالأزرق وبنفسجي غنوزع عليه نفس الطبقة وبنفس الطريقة وبفرشاة الأنجولو. لاحظوا نمشي الرؤوس الزوايا ديال الجبل، رأس الجبل، وندير هذه الإضاءة. لاحظوا بالخطوط المتوازية المتداخلة. لاحظوا ونخلي دائما المساحة ديال الظل لاعبة الدور. لاحظوا كيفاش بان الآن الجبل، ثم بطرف الفرشاة أو الفرشاة مسطحة كندير واحد الموتيف ديال الجبال هنا. نبدأ الآن في توزيع اللون الأبيض، ولاحظوا التأثير ديال اللون الأبيض على الجبل كيفاش غيترجم لي الألوان بقوة. نفس الطريقة اللي سلكت في اللون الأول غنسلكها في اللون الأبيض، ولكن تأثير اللون الأبيض هو تحديد لي موتيف وعناصر هذا الجبل والتحديدات لهذا الجبل. لاحظوا كيفاش غنبدا نجر في الخطوط باللون الأبيض. لاحظوا العملية ديال الجر كيفاش كنجر بخفة وبسلاسة، ونحاول دائما نساعد الفرشاة في الانسياب، نجرها بسلاسة باش تعطيني الموتيف ديال الثلوج، وفي نفس الوقت راه تحددت لي المساحة اللي غيكونوا فيها الثلوج واللون الأبيض، لأن حتى اللون الأزرق حتى هو راه ثلوج. اللون الأبيض لون واضح وبين وعاطي الانعكاس بقوة، لذلك هذا الرفلي ديال اللون الأبيض كيبان مع الإضاءة. أما هاد التركيبة كلها اللي في الجبل ثلوج. نحاول نوزع اللون الأبيض على الجهة اليمنى أكثر، ولاحظوا كيفاش عطاو هاد الجرات وهاد التحديدات في الجبل. ترجمة كاملة للجبل بضربات خفيفة. ثم اللون أزرق وبنفسجي وأصفر غنحاول نحدد دي موتيف في الجبل باش نغني المساحة ديال التحديدات. لاحظوا بطرف الفرشاة كما أقول دائما، ثم نوزع اللون بشكل خفيف على الجوانب ديال التلال باش يعطيني الرفلي والانعكاس مرة أخرى، ونوزع اللون الأبيض والأزرق في الواد. لاحظوا غنلون الواد باللون الأزرق والأبيض والبنفسجي بخفة، وندير واحد اللون قوي على الجوانب باش يعطيني بدور انعكاس كذلك. لاحظوا انعكاس ضوئي تما
يبان بنفس الفرشاة. ثم نعطي واحد الإضاءة في نقطة التقاء هاد التلال. لاحظوا العملية الآن ديال رسم القمر درتها بالصحن، ملأته بالصباغة وحاولت نضرب ضربة تعطيني الحدود ديال هاد القمر. لاحظوا كيبقى الخط والدائرة باينة، كنمشي عليها بكل سهولة. وهذه فكرة باش تغنيو بها الرسومات ديالكم. كذلك باللون الأبيض غادي نملأ هاد القرص، نحاول نكرر اللون باش تبان يعني الألوان قوية ويبان اللون الأبيض ساطع وبين. لاحظوا دائما بنفس الفرشاة. شوفوا العملية ديال التحديد. ثم غندير لون بنفسجي وأسود وأزرق نحدد به التحديدات اللي كتبان في القمر. لاحظوا العملية ديال تحديدات هاد الظلال اللي كتبان تضاريس في القمر كما هو معتاد في رؤية القمر وهو مكتمل كيف ما كتشوفوا. نحاول نديرها بخفة، ودرت هاد العملية الصباغة البيضاء باقا ما نشفاتش، لذلك عطاتني هاد الموتيف. نوزع الآن أشجار الصنوبر على طيلة هاد الخط لتحت مباشرة. غادي ننهي بها هاد المنظر الطبيعي ديالي بفرشاة المروحة. لاحظوا العملية ديال توزيع أشجار الصنوبر باللون الأسود كيفاش غتختم ليا هاد المنظر الجميل. وشوفوا ركزوا على عملية توزيع أشجار الصنوبر بفرشاة المروحة. كنحاول ندير خطوط عمودية ثم نضرب بضربات أفقية على خطوط أفقية. لاحظوا بفرشاة المروحة، والمساحة لتحت كلها نلونها باللون الأسود لأنه كلها غتكون مليئة بالأشجار باش تبان أشجار وغابة كثيفة الألوان. ولاحظوا اللون الأسود هنا كيفاش كمل المنظر لأنه لون قوي لا يشبه حتى التركيبة ديال الألوان كلها، لأنني درت اللون الأسود لوحده. غنبدل فرشاة المروحة وغندير نوع آخر ديال أشجار الصنوبر بالفرشاة الكبيرة، وبهكذا نكون يعني انجزت منظر طبيعي ديال أفضل فكرة لرسم الجبال بالطريقة الاحترافية. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من هذه التقنيات الخفيفة الجميلة ويكون المنظر طبيعي عجبكم. ما تنسوش مرة أخرى الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك والبارطاج بين أحبابكم وأصدقائكم لتشجيع قناة مصدق رسم، فإنها تحتاج دائما لدعمكم وسندكم. أستودعكم الله وإلى حلقة مقبلة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.